اليوم مثل ما شايفين رح حضر كيك على شكل Rubik's Cube. إذا عبالكم تشوفوا كيف حضرته تابعوني بالفيديو. شغلة نلعب فيها من نحن وصغار. يليكي شو سهل احمله. حضرت قبل 4 cakes بنكهة الفانيلا، قصيت وجهن وسقيتهم بالقطر وحشيتهم بال butter cream. هيدي الوصفات بتلاقوا الرابط لإلها بال description box. ولحتى يطلع عندي شكل cube استخدمت المسطرة لقيس علو الكيك وقص الطراف الزايدة لحتى يطلع عندي هيدا الشكل. ومن بعد هيدي الخطوة غلفت الكيك بكريمة الزبدة وأكيد رديته على البراد. ومن بعد ما سقع الكيك غلفته بعجينة سكر سودا وقصيت الأطراف بهيدي الطريقة. وهلأ لكمل شكل Rubik's Cube استخدمت fondant بألوان مختلفة، قصيتهم على شكل square واستعملت المي لحتى احطهم عليه. خلص الكيك. وهيك صار ال Rubik's Cube جاهز. ما تنسوا تتركوا لي آرائكم واقتراحاتكم بال comment box، وتعملوا subscribe لقناة أطيب طبخة وتدقوا الجرس ليوصلكم notification مع كل فيديو جديد.